محمد وآل محمد وعجل فرجهم وسهل مخرجهم وارزقنا شفاعتهم وارحمنا بهم يا أرحم الراحمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. السلام عليك يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء روحي وجسمي لك الفداء ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة أفضل ما صليت على أحد من أوليائك. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا ولي الله وابن وليه. السلام عليك يا حجة الله وابن حجته. السلام عليك يا إمام الهدى والقربة المسلمين. أشهد أنك مضيت على ما مضى عليه آباؤك الطاهرون صلوات الله عليهم لم تعصر من على هدى ولم تمل من حق إلى باطل وأنك نصحت لله ولرسوله وأديت الأمانة فجزاك الله عن الإسلام وأهل خير الجزاء. أتيتك بأبي وأمي ظاهرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك مواديا لأعدائك فاشفع لي عند ربك. السلام عليك يا مولانا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. परवरदिगारा जिस ने मुझसे इल्तमा से दुआ के लिए उन सबकी दुआओं को फर्दन फर्दन अपनी बारगाह अक़दस से मंजूर कबूल फरमा. तमाम परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमा. मकरूज़ों के कर्ज़ों को अदा फरमा. हाजतमंदों की हाजतों को पूरा फरमा. बे औलादों को औलाद दे. बेघरों को घर दे. बेज़रों को दर दे. और जो जिस ने मुझसे दुआ के लिए उन सबकी दुआओं को अपनी बारगाह अक़दस से मंजूर कबूल. बिरहमतिक या अरहम